أهلا وسهلا بكم أحبائي في فيديو جديد. في هذا الفيديو سأشارككم طريقة عمل تنورة كروشيه رائعة للبيبي تجمع بين البساطة والجمال. هل أنتم متحمسون للبدء؟ هيا بنا. أولا سوف نتكلم عن الخيوط. سوف نستخدم هذا الخيط فتلة رفيعة ناعم وخاص بالأطفال، الوزن 100 غرام، الطول 475 متر، بالإضافة إلى الإبرة رقم 1.75. الآن سوف نبدأ بإنشاء سلسلة من الغرز. أنشأنا عدد 120 غرزة سلسلة، كل 3 غرز تعادل 1 سنتيمتر تقريبا. نحتاج إلى 40 سنتيمتر محيط الخصر. نصل طرفي السلسلة مع بعضهما بغرزة منزلقة، ونبدأ بالسطر الثاني. نصعد ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول. في الغرزة الثانية ننشئ عمود بلفة واحدة. في الغرزة الثالثة أيضا ننشئ عمود بلفة واحدة. إذن نتابع باقي السطر بنمط غرزة العمود. أنهينا السطر الأول بعدد 120 عمود. ننتقل الآن إلى السطر الثاني. نصعد ب3 غرز سلسلة ونبدأ بنمط البازينة. نبدأ بالعمود الأول وهو العمود البارز إلى الأمام بهذا الشكل. الآن العمود الثاني وهو العمود البارز إلى الخلف. نكرر النمط: عمود بارز إلى الأمام وعمود إلى الخلف. نتابع بهذه الخطوات إلى نهاية السطر. هنا انتهى لدينا السطر الثاني. ننتقل الآن إلى السطر الثالث. أيضا نصعد ب3 غرز سلسلة ونبدأ بالعمود البارز إلى الأمام. نكرر النمط مرة ثانية بهذا الشكل. الآن العمود البارز إلى الخلف. نكرر عمود إلى الأمام وعمود إلى الخلف. بهذا الشكل نتابع باقي السطر. أنهينا عدد 4 أسطر وهي بازينة الخصر.
ننتقل الآن لحياكة نمط جديد. نصعد ب3 غرز سلسلة. الآن العمود البارز إلى الأمام نقوم بحياكته، ومن ثم هنا بين العمودين ننشئ عدد 4 عواميد بلفة واحدة. هذا هو النمط مؤلف من عدد 5 عواميد. الآن نتخطى العمود البارز الثاني وننتقل إلى العمود البارز الثالث، أيضا نقوم بحياكته ومن ثم بين العمودين ننشئ عدد 4 عواميد بلفة واحدة. بهذا الشكل يصبح لدينا نمطين. نكرر النمط مرة ثالثة. نتخطى العمود البارز الأول وننتقل للعمود البارز الثاني، نقوم بحياكته، بجانبه بين العمودين ننشئ عدد 4 عواميد بلفة واحدة. أصبح لدينا الآن 3 أنماط. بهذا الشكل نتابع تقسيم باقي السطر لنحصل على عدد 30 نمط. بهذا الشكل أنهينا تقسيم النمط. كما قلنا سابقا، النمط مؤلف من 5 عواميد. قسمنا السطر إلى 30 نمط. ننتقل الآن إلى السطر الثاني. أيضا نكرر النمط ذاته. العمود البارز إلى الأمام نقوم بحياكته بهذا الشكل، وبجانبه مباشرة بين العمودين ننشئ عدد 4 عواميد بلفة واحدة. بهذا الشكل نكرر مرة ثانية. العمود البارز إلى الأمام نقوم بحياكته، وننشئ بجانبه بين العمودين 4 عواميد بلفة واحدة. الآن أنهينا عدد 20 سطر. سوف ننتقل الآن لحياكة الكشكش على أطراف التنورة. سوف نبدأ ب3 غرز سلسلة، وهي العمود الأول. في ذات الغرزة ننشئ عمود ثاني بلفة واحدة، يصبح لدينا عمودين داخل غرزة واحدة. في الغرزة التي تليها ننشئ عدد 3 عواميد. نكرر النمط. في الغرزة التي تليها ننشئ عمودين. في الغرزة التي تليها أيضا ننشئ 3 عواميد. إذن النمط عبارة عن 2 زائد 3.
بهذا الشكل قمنا بحياكة 4 أسطر من الكشكش. ننتقل الآن لحياكة الكشكش الثاني. بدأنا هنا بسطر غرز سلسلة على أطراف الكشكش عند خط البداية، يبدأ من العمود البارز ينتهي عند العمود البارز الثاني بعدد 5 غرز سلسلة. إذا نبدأ من العمود البارز الأول بهذا الشكل، 5 غرز سلسلة ومن ثم غرزة حشو عند رأس العمود البارز الثاني. نكرر 5 غرز سلسلة، أيضا غرزة حشو في رأس العمود البارز الثالث. نكرر مرة ثانية 5 غرز سلسلة وغرزة حشو في العمود البارز الذي يليها. إذا بهذا الشكل نتابع حياكة السطر لنثبت عليه الكشكش الثاني. أنهينا سطر السلسلة. الآن نبدأ بسطر الكشكش باللون الأبيض. نصعد ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول. داخل الغرزة ذاتها ننشئ عمود ثاني بلفة واحدة، يصبح العدد عمودين. في الغرزة التي تليها ننشئ 3 عواميد بلفة واحدة. النمط عبارة عن 2 زائد 3. نكرر النمط. في الغرزة الثالثة ننشئ عمودين. في الغرزة الرابعة ننشئ 3 عواميد، وهكذا لنهاية السطر. إذن ننهي الكشكش الأبيض بعدد 5 أسطر، أما الكشكش باللون الوردي فهو بعدد 4 أسطر. ننتقل الآن لحياكة حزام الخصر أو البري. بدأنا بغرزتين سلسلة. نتابع الآن الحياكة بشكل دائري باتجاه الأعلى بنمط غرزة حشو بهذا الشكل.
وصلنا الآن إلى آخر فقرة وهي فقرة المقاسات. نبدأ بالطول الكامل للتنورة من الخصر إلى خط الكشكاش. الطول 25 سنتيمتر. عرض الخصر تقريبا 19 سنتيمتر. عرض الورك 28 سنتيمتر. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية مشروعنا الجميل لهذا اليوم. أتمنى أن تكونوا فخورين بهذا الإنجاز الجميل. إذا كان لديكم أي أسئلة أو استفسارات فلا تترددوا في طرحها في صندوق التعليقات، سأكون سعيدة بالإجابة عليها. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد في عالم الكروشيه، وانتظروني في الفيديو القادم لنتعلم طريقة حياكة البلوزة. تحياتي لكم وإلى اللقاء.